السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين سلعين للخياطة، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. ان شاء الله غنشارك معكم فيديو ديال الخياطة ديال الجليليبه. سبق لي شاركت معكم الفصاله، رجعوا للقناة غتلقاو الفيديو تما ديال الفصاله، وهذا فيديو ديال الخياطة. يلا نبدا على بركة الله. اول حاجة شنو غنديروا؟ داك الشريط اللي قلنا غنديروا بهم ديك الموتيفات غنسبقهم هما الاولى. انا درت كلشي، بقى واحد غنشاركو معكم. كما شفتوا في الفيديو راني طويت الجوانب وهبطت واحد 4 سنتيم وديتو هكا مقطع مقنت باش يجي مقنت في الجوانب. دابا غنجيبو واحد الشريط من نفس الثوب قلبته على الظهر ديالو، واحد الشريط فيه شي 2 سنتيم طويتو وخيطتو ووجدتو باش ما يجيش الفيديو طويل. كيف ما شفتوا غادي نحطوه على الجوانب وغنردوا له الوجه ديالو لداخل، وغنهبطو كنخيطو مع الجوانب. صافي منين نوصل لها القنيت غنهبطو اليبره وغنعليو ديك البليصه بحال اللي غنشربوها شوية، وغنمشيو ثاني كنخيطو حتى للشوكه للراس. ثاني غادي نهبطوه دائما نشربو في ديك القنوته، نشربو شوية داك السينته. عندكم ال biais ديروا ال biais، انا درت ال biais من نفس الثوب. هاد الثوب عنده deux faces، لعبت على ديك la face ديال الظهر. صافي من بعد ما سالينا نجيبو الطرف الاخر غادي نحطوه وغادي نقلبوه على الجهة اللي فيها الخياطة باش ندوزو على الخياطة باش ما نفوتوش الخياطة. وغنتبعوا الخياطة ساير داير. صافي من بعد ما سالينا كنحيدوا داك الزيادة اللي عندنا في الجوانب وغادي نقلبوه. نحاولوا نستعنوا بالمقاس. البنات شجعوني البنات وكل شيء، المهم مشتركين كاملين اللي معايا كثروا لي التعاليق باش الفيديو يطلع، وديروا ال partage اللي عندكم شي جروبات وال like، واللي اول مرة كيشوف القناة يشترك معايا في القناة ويفعل الجرس، يضغط على ديك الجرس حتى يولي كحل باش اي حاجة حطيتها يتوصل بها. دوزنا la surpiquage، قلنا هاد البنده خص يبقى لنا عندنا فيها 4 سنتيم على 8. الصراحة انا زدت نقصت منها، المهم نتوما خذوا غير القياس ديالكم واللي بقى غادي تقطعوه بهذا. دابا غادي نجيبو الشريط ما عنديش طويل لقيته. دابا غنديرو الجيوب. هاد ال biais دخلتهم في هاد les motifs ودخلتهم في الجياب ودخلتهم في ديك الباندا اللي غنديرو في للصدر. غنركب الخيط ونرجع معاكم. هانتي الشريط كي درت له الاول كان عندي مصاوب، دابا شاركته معكم. المهم دابا غنجيبو الجيب ديالنا، راه مهم المقاسات ديال الجيب راه دايراه في هذا في الفيديو ديال الفصاله، وغندورو به هكاك ساير داير، وحنا كنطويو ديك سنتيم ونحاولوا نشربو. حاولوا نشربوا داك سنتيم. صافي الجيب ديالنا هو هذا. دابا غنديروا له الشريط. شنو غنديروا؟ الشريط غنحاول نديروه من الاسفل باش نتحكموا فيه، نعرفوا القياس باش يمشينا، باش يكون القياس ديال الشريط بحال بحال، ما يكونش مثلا جهة خارجه وجهه داخله. وكنمشيو كنخليو واحد نصف سنتيم ونخيطو. انا غنقول لكم علاش خلينا نصف سنتيم ما مشيناش على الحرف. وكنمشيو منين نوصلوا لداك القنيتين، انت كنحاول نستعمل بالمقص كندفعو باش ما يخرجش الشريط. منين نوصلوا لها القنيتات كنبقاو نشربوا الشريط ما جبدوهش. كنمشيو غير بشوية، مهم معاه. باش غتجينا مثلا جوج خياطات، بحال دابا الخياطة الاولى دوزناها بسنتيم بعد على ديك الشريط، المهم راه شدينا الشريط ولكن خرجنا على الحاشية ديال الجيب بنصف سنتيم عفوا. باش الخياطة الثانية فاش غنبغيو نلصقو الجيب غندوزو على الحرف ديال الجيب ماشي ديال السينطه. دابا شنو غنديرو؟ غنطويو ديك 4 سنتيم من الفوق، غنخليو الجيب ديالنا غير 18 سنتيم. انا نقصت منه، كنت درت 24 وخلي وقلت لكم خليو غير 20، ولكن جاني الجيب كبير نقصت خليت غير 18 سنتيم. صافي الجيب ديالنا هي هذه. دابا غادي نديروا له داك ال motif، وعينكم ميزانكم خرجوا داك القياس اللي بغيتو. بغيتو تخرجوا بزاف، بغيتو تخلي غير شوية، المهم كنحددوا بعدا المنتصف. انا نقول لكم شحال خليت انا. كتحطوا داك الجيب في المنتصف، تحدوا المنتصف داك البياسه مع المنتصف ديال الجيب صافي، وخرجوا القياس اللي بغيتو، عينكم ميزانكم، شدوه بالفيليل صافي، وديروا له الخياطة من الداخل. ديروا له جوج خياطات، ديروا بغيتو غير خياطة اصلا حنا غنشدوه بواحد الصدفة، نقطعوا داك الزيادة. انتي انا خليت شي 6 سنتيم هكا صافي. غنديرو هنايا واحد الصديفه، صافي. غادي نوجدو الجيب الاخر باش ما يجيش الفيديو طويل. دابا غادي نحددو لكم البلاصة د الجيب. غادي نهبطو من هنا ب50 سنتيم، ومن الجوانب غندخلو بواحد 4 سنتيم، وغنحطو الجيب ديالنا. قلنا هبطنا من اعلى منطقة في الكتف 50 سنتيم، ودخلنا في الجوانب ب4 سنتيم. ديك 4 سنتيم خليناها احتياط، ممكن البياسه تجي واسعة، مهم يلقى الانسان فين ينقص. صافي غادي نحطو ثاني الجيب الثاني كما هبطنا من هاد الجهة، هبطنا ب50، الجهة الاخرى كذلك غادي نهبطو ب50. حنا هاد الثوب فيه خطوط، ديك الخطوط كيساعدنا باش نشدو داكشي نيشان بلا ما هذا. عاوتاني نفس الطريقة كندخلو ب4 سنتيم في الجوانب. صافي كنحطوا الجيب ديالنا حتى هو وكنديروا الفيليلات. دابا غندوزو نخيطو الجيب من بعد ما درنا له الفيليلات باش يبقى مرصي. دابا غادي نمشيو على الحرف ديال الثوب، ماشي ديال السينتا، ديال الثوب، باش تبقى لنا ديك السينتا خارجه. نديرو l'arrêtement مزيان في البداية باش الجيب ما يتفتقش مع الوقت. صافي ونزيدو نرصيو الجيب بالفيليلات وندورو عليه ونحاولوا كنقادو الجيب باش ما يتحرك، ما يجي مكمش ما والو. حنا كنخيطو حنا كنقادو. نديرو l'arrêtement هنا مزيان شي جوج مرات ولا ثلاثة. خيطوا الجيب الاخر. صافي باش ما يجي الفيديو طويل. دابا نديرو الشريط ديال داك الباندا اللي غنديرو في الامام. غناخدو 30 سنتيم ديالنا، 30 نتوما اللي بغيتو، 30 32، لان قد ما كثرت هاد الباندا قد ما خصكم الصداف بزاف. وحنا ما غنقطعوش، غنخليو واحد 3 سنتيم زايدة. انا نقول لكم علاش. كنحددوا المنتصف ديال ديك الباندا، كنحددوا المنتصف ديالها وكنطلعوا داك 2 سنتيم من الفوق، نزيدوها الفوق اللي خلينا، وكنحاولوا نديروا المنتصف مع المنتصف، وكنهبطوا هنا بواحد 8 سنتيم. انا راه عبرت 8 سنتيم وعاد تفكرت ديك 2 سنتيم اللي غنطلعوها الفوق، ديك 2 سنتيم ما غنحسبوهاش. صافي وكنمشيو بواحد الميليم، ميليم من هاد الجهة وميليم من الجهة الاخرى، مهم غير ميليم هكا. صافي وكندورو نوصلوا لديك 8 سنتيم، كنضربوا واحد 3 د الغرزات ولا جوج، انا درت غير جوج. صافي وكنطلعوا كنخليو داك الخط في الوسط، وكنديروا ميليم من هنا ديال هذا وميليم من هاد الجهة. ونسيت ما قلت لكمش الوجه ديال ديك الباندا راه درتها جهة الظهر ديال الثوب، وكنفتحوا ديك البليصه، ومنين كنوصلوا للراس كنديروا واحد المثلث صغيور قبل ما نوصلوا بواحد نصف سنتيم، كنديروا واحد المثلث صغيور كنحلو للقنيت بحال اللي كنديروا في الجيب passepoil. كما قلتو ها انت الوجه ديال الباندا جهة الظهر ديال الثوب، باش منين نقلبوه ترجع ديك الباندا ترجع لنا على الوجه. صافي دابا نرصيوها بالفيليلات. صافي ونحاولوا نديروه في المنتصف، داك الباندا نديروها في المنتصف، المنتصف ديالها نديروها مع المنتصف ديك الخط اللي طراسينا. رحنا طراسيناه في الاول وعاد قلبنا الثوب، ما اللقطة ما جاتش ما متصوراتش. صافي دابا غنمشيو نديرو عبار الصباط لديك surpiquage لديك الفتحة، غندورو بها بعدا نرصيوها. صافي غنهبطو نرصيو اليبره وندورو ديك جوج غريزات ونطلعو تاني نخرجو. صافي دابا غندوزو مع الجوانب، غندوزو مع الحرف ديال الثوب، ندوزو حنا كنقادو داك الباندا. انا كنوريكم كل شيء، ما كنخبي عليكم حتى حاجة، ما كنبخل عليكم حتى بشي حاجة. نتوما شجعوني، كثروا لي التعاليق، واخا ديروا لي غير قلوبه هكا، قليبات، ايموجي، اي حاجة. المهم دابا من بعد ما سالينا غنحيد الفيليلات وغنحيد داك الزيادة اللي من الفوق، ولكن باش نحيد الزيادة خصني نقلب الثوب على الظهر ديالو باش يبان لي داك الزيادة. على ديك 2 سنتيم خليناها زايدة، انكم ما خليناهاش غتجي ناقصه لتحت. كنبغي نلصقوا القب غادي تجينا خارجه من القب. دابا عادي غنلصقوا الكتفين باش ما يجي الفيديو طويل، غنسرع شوية الفيديو. صافي غادي عاوتاني نخيطو بعد ما خيطنا الكتفات نلصقوا الاكمام. دائما الاكمام نمشيو للمنتصف باش لا بقات لنا شي زيادة. من بعد ما سالينا الاكمام، دابا غادي نوريكم قبل ما نسدو الاكمام نوريكم عاوتاني كيفاش نديرو ديك les motifs في الاكمام. دابا غنطويو داك، نخليو غير القياس ديالنا ديالكم ونطويو داك الزيادة اللي زدنا ديك 4 سنتيم نطويوها. دابا غادي نطوي لكم على 2 ونحددوا المنتصف. ونجيبو ديك les motifs اللي صوبنا. ونديروه في المنتصف. انا قلت لكم نخليو خارجه واحد 6 سنتيم. انا خلي 6 سنتيم وانتم شوفوا الا بغيتو 5، المهم بغيتو تخرج غير شوية ما تجيش باينة غير 4، المهم نتوما عينكم ميزانكم. صافي كنخيطو هنايا، كندوزو على ديك الخياطة، ندوزو على الحرف الخياطة الاولى، ونديرو تاني نزيدو خياطة اخرى الفوق الا بغيتو، اصلا هي غتشد بصديفه. صافي هنا غنديرو تما صديفه، غنديرو لكم الاخر. صافي ونرجع معكم، غنديرو نهبطو الجوانب. من بعد ما هبطنا دابا غنوريكم كيفاش نديرو القب. القب راه حنا غنديروه مبطن، واحد الطريقة سهلة ومعلومات مهمة، ويجيكم جلابه من القب ديالها متقون. تبعوا معايا حتى الاخر. دابا غادي نديرو الوجه ديال القب مع الوجه. عندنا جوج هذا، وانا لعبت على داك اللون باش غندير القب الوجه ديالو اللي غيكون باين، يكون داك الجهة اللي بيضة باش يجي موالمه بديك الصديفات وديك السينتات. دابا عاد خيطنا القب الاول، دابا غنخيطو الثاني. الثاني غنديرو العكس، الاخر درنا الوجه مع الوجه، هذا غنديرو الظهر مع الظهر وعاد نخيطو. بغينا الظهر يجي مفيني. واخا الفيديو طويل المهم فيه فوائد كثيرة. وما كنبغيش نحيد لكم شي اجزاء باش يجي بالنسبة للمبتدئات يجي الاجزاء كلهم. دابا شنو غنديرو؟ غنجيبو داك القب الوجه هاد الظهر مع الوجه، المهم الجهة اللي مفينيه كنديرها مع بعضياتها. صافي، ونحاول نحاول نخيطها من الجهة اللي طويلة، الجهة اللي كتكون عندنا على الجبهة اللي كتكون من تما غنخيطوا القب. راه القب فيه جوج جهات، فيه الجهة اللي كنلصقوها في الجلابه دوره العنق، وكاين الجهة اللي عندنا في جهة الجبهة ديالنا، هذيك هي اللي كنخيطوا دابا. عفوا. دابا غادي نقلبو، بغينا نخيطوه على ديك الجهة خيطوه، ونخيطوه على الجهة الاخرى. من الاحسن هكا باش تجي الظهر مع الظهر، باش ملي تقلب هكا يجي مفيني. دابا غادي نمشيو نرصي القب هنايا، واحد نديرو له واحد الغريزة باش القب ما يبقاش يخرج لنا مرة، المهم ما يبقاش يتفاوت. نديرو غير شي غريزة تما. نقادو بعدا ونقادو الخياطة مع الخياطة وعاد نخيطو، ندير واحد l'arrêtement. دابا هاد الجهة غنديرو لها عبار الصباط، ماشي دابا تنساليو. دابا شنو غنديرو؟ غنمشيو نلصقوه في الجلابه. دابا كنشدو المنتصف ديال دوره العنق الخلف مع الخياطة. دابا عندنا جوج طرق بالنسبة للمبتدئات، لا بغيتو تخيطوا واحد الجهة وواحد الجهة ما تخيطوهاش، بغيتو ديروا طريقه اخرى. ها انت كتجيو لهذيك دابا واحد الجهة راه حنا لصقناها والجهة الثانية غنردوها هكا. ها انت شوفوا كيفاش. هانتي حنا لصقنا هادي وجبنا هذا القب ديالنا هو هذا، وجبنا داك الطرف الاخر اللي غيكون من برا جبناه ودورناه، غنخيطوه غير حد الكتف. انا نوريكم في الجهة الاخرى مزيان اللي ما شافش مزيان، كنتمنى تكون واضحة. دابا شديناهم بثلاثة، الجهة الاخرى غنشد لكم غير جوج والثالث عاد ندوروه باش تفهموا مزيان. حيدوا ديك الزيادة صافي. هانتي باش كيجينا القب مفيني. انا نوريكم الجهة الاخرى كيفاش. هانتي كنشدو كنخليو واحد الجهة، دابا حنا عندنا الجيب داك القب مدوبل، كنشدو غير الجهة اللي جهة الجلابه هي اللي كنشدوها، كنمشيو كنخيطوها حتى الاخر. بغيت ديروا هاد الطريقة هذه تخيطوا هذاك حتى الاخر وعاد تفينيو. بغيتو ديروا كما درت انا، شدوهم بثلاثة. هنا غادي نخيطو حتى البلاصة الخياطة في خيطنا قبيلة. دابا انا نشرحكم مزيان. ها انت القب ديالنا هو هذا. باش نفينيو هاد الجهة هادي رحنا لصقنا، غنردوه لهاد الجهة للداخل. ها انت سي، كنتمنى تكونوا فهمتوا. صافي وكنخيطو حد الكثيف، كتبقى لنا غير واحد شوية اللور صافي، هذيك كنطويوها ونفينيوها. المهم كيجي من الامام fini. هاد الطريقة هذه كنديروها حد الكثيف باش نلقاو منين نقلبوا داك القب. بغيتو تحيدوا داك الزيادة صافي. ها انت القب ديالنا كيجي مفيني. كتبقى لنا هاد البليصه صافي، كنطويوها وكتجي اللور هذيك. صافي دابا غنديرو عبار الصباط ندورو على القب كامل. هذا البنات الثوب فوده style شانيل، ماشي شانيل، هذا داير بحال شانيل ولكن هو غير فوده. صافي الجلابه ديالنا هي هذه، ها هي. غنديروا الصديفات في ديك البلاصة وغنديروا في ديك les motifs ات، شتي باش جات الثوب. دابا غنديروا l'ourlet، دابا غنديروا الفتيحه ديال الجناب. الجليبه دايرة على الفتيحه حيت مخيطه مخزنيه. وغنديروا l'ourlet من الاسفل صافي. وغتشوفوا الجلابه الشكل النهائي في الاخر. الجليبه ديالنا هي هذه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى يكون الشرح وافي، كون وفيت واستوفيت، وكنتمنى تشجعوني. واللي وصلت لهنا كنشكرو بزاف، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.